يروح ولا لا؟ في معه بنت بركي بتتضايق. عجبك المكان؟ بجنن. كثير لذيذ، خلينا نروح نسلم. يلا قوم، يلا قوموا، يلا قوموا، يلا إذا بتريد. مرحبا. مرحبا. مو مجد حضرتك؟ ايه. ايه بالحقيقة انت احلى كثير من الصور. ايه مزبوط كلامك. شو كربوش. شكرا كثير لكم. معلش انا كثير بحبك. معلش نتصور معك؟ انا كمان بدي صورة لحضرتك. ايه بس صورة وحدة لو سمحت. عفوا بس هلا ما بقدر. معناتها خلينا نتصور بس صورة وحدة. يلا بس نحن كثير بنحبك. انا كثير بحبك وحابة نتصور صورة وحدة. مكانه لما شفتك. بس صورة وحدة لو سمحت مجد، يمكن ما نلاقيك مرة ثانية قاعد هون. صورة وحدة. ما بقدر. أنا كثير بتريد. يلا إذا بتريد، إذا بتريد مجد. بس أنا قاعد مع الأنسة هون ومو حلوة بحقها، فإذا بتريدوا اتركونا لحالنا. يي قديش هيك بشعة. شو تفضلتي؟ ما سمعتك شو قلتي؟ يلا نلعو من وشي. ايه لتكون يعني صدقت حالك. نلعو. لو سمحتي ما عم تسمعي؟ طول بالك شوي. تفضلي. نهال، نهال، بعتذر حبيبتي، آسف كثير ما كان لازم جيبك لهون، بعتذر منك. رح تضل هيك عم تعمل؟ بدك تعيش معي وانت مخبيني عن عيون الناس؟ بصراحة انت مانك مجبور، لهيك أنا كنت عم بهرب منك لأني بعرف إنه هذا اللي رح يصير. أنا ما رح أرضى إنه ينتهي يومنا بهي الطريقة. يلا تعي معي. لوين؟ تعي ولا تسألي. الليلة ما في حدا غيرنا بكل هالدنيا، أنا وأنتي وبس. ما في شي أحلى منا نحن الاثنين، أنا وأنتي وبس. صار لي زمان عم استنى هاللحظة. ما رح نستنى أكتر من هيك. أنا هون وأنتي كمان هون. نهال، تقبلي تتزوجيني؟ ايه بقبل. هلا صرتي مرتي. ايه مرتك.